المنشآت التعليمية. بنبدأ الكلمة بتاعتنا بالترحيب بحضراتكم تحت رعاية الدكتور صبري خالد عثمان مدير عام إدارة المنشآت التعليمية لتشكيل مجلس أمناء من خلال جمعية عمومية للآباء. الجمعية دي لم تنعقد من عام 2011. كان عندنا القرار الوزاري 289 لسنة 2011 هو المنظم لتنظيم الجمعية العمومية وتشكيل مجلس أمناء ورؤساء المعلمين. القرار يمكن حصل فيه تضارب. مستشارة التربية الاجتماعية في الوزارة شافت القرار طول من 2011 لغاية العام اللي احنا فيه، فراحت منزله قرار لتوجيهات التربيه الاجتماعيه انه يشكلوا مجلس امناء جديد وفق القرار 189 لسنه 2011 289 سنه 2011. جاء الوزير علم بالموضوع ده لان الوزير هو الوحيد اللي يقدر يتصرف في تعديل القرار، فراح شايل مستشفيات التربيه الاجتماعيه وكان منزلين قرار رقم 306 لسنه 2014 لتنظيم مجلس أمناء جديد وركنوه لغاية ما الوزير أصدر القرار 306 سنة 2014 لتفعيله وتشكيل مجلس أمناء. ده يمكن عمل مشاكل كبيرة جدا في المدارس، شكلوا يعملوا إحلال نظموا، فبدأت الأخصائيين الاجتماعيين بناء على الكلام اللي قاله الاستشارة إحنا نفذناه في المدارس. جاء الوزير لغى وإحنا لغينا. جاء الوزير بدل ما يكون 89 نزل القرار الجديد، فبرضه التشكيل اختلف معانا فعمل شغلانه. حتى الجمعيه العموميه اللي موجوده معانا هنا هو من المفترض ال 170 رئيس مجلس امناء مجالس اداره المنشات التعليميه ابتدائي واعدادي وثانوي وعام وثانوي فني. انا قبل ما اوضح التشكيل وازاي هيتم الموضوع بتاع اذا كان في انتخابات او اذا كان عمليه بالتوافق، ده هيبان دلوقتي ان شاء الله من خلال الترشيحات. انا بترك الكلمه للدكتور صبري خالد عثمان مدير عام اداره المنشات التعليميه والمدير التنفيذي لمجالس الامناء والاباء المعاونين باداره المنشات التعليميه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على النبي المصطفى. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ارحب بالحاج احمد اسماعيل نائب مقر العمده الذي كان معنا طوال الفتره الماضيه رئيسا لمجلس الامناء. كما ارحب بالاستاذ حامد محمد مدير مكاتب الخدمه الاجتماعيه، وارحب بكم جميعا وقد ساهمتم جميعا قبل ان تاتوا الى هذا المكان في اداره المنشاه التعليميه. كل ساهم بما يستطيع ومن مكانه، فالبعض قد ساهم بالكلمه، والبعض قد ساهم بالاتصال، والبعض قد ساهم بحل بعض المشكلات الموجوده في المدارس. وكما تعلمون ان المشكلات لا تنتهي اطلاقا، وطالما هناك عمل وطالما نحن بشر فلا بد ان يكون هناك اخطاء. لسنا بملائكه ولسنا بشياطين، لان الملائكه لا يخطئون ابدا والشياطين لا يصيبون ابدا. اما نحن كبشر فمره نميل الى الملائكه إذا أصبنا، ومرة يجمع بين الشيطان والنفس والهوى إلى الجهة الأخرى. الإنسان بأفعاله كما يقولون قد يصير المرء بأفعاله شيطانا وأضل، وقد يصير بأفعاله أيضا حيوانا وأضر، وقد يصير بأفعاله ملاكا وأبقى. ولكن ليس على الأرض أفضل ولا أعقل ولا أكرم من الإنسان، والله سبحانه وتعالى كرمه وجعله سيد المخلوقات بأكملها. لكن أحيانا الإنسان ينسى هذه فيخلد إلى الأرض، فنعوذ بالله من الخلود إلى الأرض ونسأله الارتقاء، لأن لا نتلمس من أحد سوى الله سبحانه وتعالى أن يرضى وأن يحقق لنا الغايات التي وجدنا من أجلها، فقالوا كل ميسر لما خلق له. فأنا أنجز لكم ما قمنا به في الإدارة وبمعاونتكم أنتم. ما قمنا به في الإدارة منذ أن توليت في سنة
2013 7/11/2013 بدأنا بحلم كبير. ذلك الحلم كان البعض يظن أنه لن يتحقق، وهو أننا نبني مبنى للإدارة التعليمية الموزعة على 7 ملاحق. وأنتم تعلمون هذه الملاحق تتسبب في معاناة جسدية ووقتية ومادية للمعلمين وللراغبين في قضاء أي مصلحة في الإدارة. فأردنا أن يمن الله علينا بأن نجمع شتات هذه الإدارة في مبنى واحد. فبفضل الله أولا، ثم بفضل المخلصين من هذا المكان، استطعنا جميعا وبمعاونتكم جميعا أن يخصص لنا أرض. هذه الأرض مساحتها 627 متر، موجودة هي أرض السلخانة القديمة، وقد انتهينا تماما من هذا التخصيص، والذي ظلت إجراءاته لأكثر من عام ونصف. الكل ساهم ويشهد على ذلك من بعد الله العمدة أحمد إسماعيل الذي كان معنا يدا بيد، والكثير منكم كان معنا يدا بيد حتى وصلنا إلى التخصيص. ثم حاولنا جاهدين وراء هذه الفكرة، لأننا موقنون تماما أن الفكرة التي تظهر والقرار إن لم يدعم بأيادي بيضاء مخلصة لن ينجح. وقد نجحنا بفضل الله تعالى من التخصيص. ثم بعد ذلك لما وصلنا الاتصالات بهيئة الأمنية، وصلنا الآن إلى الطرح. والطرح ده آخر مرحلة نقوم نحن فيها بالجهد، لأن التربية والتعليم أو أنا كمدير عام إدارة تعليمية ومن معي لصف العمل، دورنا هو أن نسعى وأن نقوم باستخدام أو باستغلال واستثمار جميع الفرص. لأن التفكير المنطقي يقول أنا أقيم ذاتي الأول، أقيم نفسي ثم أنظر إذا كانت فيا، أو أنا لا أقصد فيها أنا شخصيا، ولكن في إدارتي نقاط قوة أستثمرها واستغلها وأدعمها. إذا كانت هناك نقاط ضعف أحاول علاجها. أما ما هو خارج عني فيسمونه فرص وتهديدات. فرص وتهديدات. فأنتم بالنسبة لنا فرص، ممثلون فرصنا. فرص لماذا؟ لأن كل واحد منكم يجلس في مكان ويقف على ثغرة، ومجيئكم هذا يؤكد ذلك، يؤكد اهتمامكم بالتعليم. فمن أجل ذلك استطعنا أن نستثمر هذه الفرص وأن نتجاوز التهديدات وأن نصم الآذان عن بعض المعوقين والمثبطين. والمشكلات كما قلت لكم لن تنتهي، لكن الحمد لله وصلنا لآخر مرحلة، وفي القريب إن شاء الله سنرى للإدارة مبنى خاص بها. هذا المبنى طموحي فيه إن شاء الله كما جاءني رسمه هو أن يكون هناك مكان مخصص لاستقبال العملاء. كلمة عملاء أنا أضيفها لا على المعلمين فقط، ولا على الطلبة فقط، ولا على المديرين فقط، ولا على أولياء الأمور فقط، ولكن كل من يتعامل مع الإدارة التعليمية أو مع أي مؤسسة هو عميل. هذا العميل سيأتي بإذن الله تعالى إن مد الله في أجالنا وبقينا في هذا المكان، سيأتي إلى الإدارة التعليمية ما عليه فقط إلا أن يسلم أوراقه لأحد الموظفين، فيقوم الموظف بعد ذلك باستكمال هذه الأوراق المطلوبة دون أن يكلفه جهد البحث أو التعامل مع الموظف. لأنني على يقين تام أن الموظف الذي يجلس في مكتب هادئ يستطيع أن يفكر وأن ينجز عمله. أما الموظف الذي يجلس في مكتب اكتظ بالرواد واكتظ بالعملاء لا يستطيع أن ينفذ ذلك. ولذلك كان القرار التالي بالنسبة للإدارة القديمة التي فيها مكتب مدير عام الإدارة هو ألا يجلس أحد في مكتب مدير عام الإدارة إلا بسبب، وألا يرتاد المكتب إلا بسبب، وألا يرتاد واحد من المدارس إلا مسؤول الاتصال. فخففنا العبء عن الإدارة، يعني بدلا من أن كان تقتض الإدارة بالرواد مدرسين وغير مدرسين، خلصنا ذلك تماما. أيضا بالنسبة لقسم الحسابات كانت لنا فكرة، وهو أن نخلص الوافدين إليه، لأن من يعمل بالحسابات يحتاج إلى هدوء يفكر ويخطط ويخرج حساباته بشكل صحيح. فمنعنا وصول أي سكرتير إلى الحسابات، ولكن هناك حافظة من الإدارة هو يسلم للإدارة، وهذه الحافظة يقوم المختص بتسليمها
لقسم الحسابات توفيرا لوقته وتوفيرا ايضا لجهد العاملين بالحسابات. ثم كانت الفكره الثانيه وبفضل الله نجحنا فيها وهو عمليه الدفع الالكتروني في قسم الحسابات. حاليا جميع الناس تقوم بصرف المرتبات عن طريق الصراف الآلي الا قليلا لا يتجاوز العدد المتبقي 25 واحد فقط. حتى الاستاذ حسني مسؤول الخدمه السابق يقول لي انا والله اخذ اجازه وهاجي قبل المرتبات او انت شهر اجي المرتبات. قال لي لا اصل في بعض المتخلفين. طيب قلت له يعني دول كام؟ قال حوالي 25. الحمد لله احنا مش متخلفين. طبعا هو لا يقصد الخلف الاخر اللي جه في اداره دلوقتي، يقصد المتخلفين عن الراتب يعني ما وصلوش لنظام الكتب. ايضا من ضمن الانجازات والمبادرات التي قمنا بها في الاداره هذه القاعه التي نجلس فيها الان. هذه القاعه كان حلم